السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا أعزائي المشاهدين في قناة اسأل طبيب ولا تسأل مجرب مع الدكتور محمد الكحكي. لو حد جاله كورونا وخف منها، إمتى نفك العزل عنه؟ بمعنى آخر، إمتى يصبح مريض الكورونا غير معدي؟ خليكم معانا. أول ما ظهر مرض الكورونا كانوا بيحطوا المرضى في العزل لحد ما يتعمل لهم مسحة وتطلع سلبية. وطبعا زي ما انتم عارفين ان تحليل المسحة مش دقيق بالدرجة، نسبة كفاءته تقريبا 60% في تحديد المصابين بالكورونا. عشان كده كانوا بيعملوا لهم مسحتين، ولازم المسحتين يكون بينهم وبين بعض يومين والاتنين يطلعوا سلبيتين. طبعا ده كان بيخلي الناس يقعدوا في العزل فترة طويلة، ممكن توصل ل3 شهور مثلا لحد ما يطلع مسحتين ورا بعض سلبيتين. بالإضافة إلى إنه كان بيعمل تأثير على موارد الدولة من حيث عدد المساحات اللي بتتعمل وتمنها الغالي. وده خلى العلماء يدرسوا إفرازات المتعافين ويشوفوا تحليل المسحة ده بتاع المتعافين اللي هو الPCR لما يطلع إيجابي ده بيدل على إيه؟ لقوا إنه بيدل على وجود حمض نووي للفيروس. لكن هل الحمض النووي ده بيخلي الفيروس قادر على التكاثر ولا لأ؟ هو ده السؤال اللي حاولوا يدوروا على إجابته. بدأوا يحاولوا يستزرعوا الفيروس ده في خلايا حية. لقوا إن الفيروس بيبقى في أغلب الأحوال غير قادر على التكاثر، فبدأوا يشوفوا إمتى يكون الفيروس قادر على التكاثر بعد الانتهاء من عدوى الكورونا. لأن تحليل الPCR الإيجابي ده غالبا بيدل على بقايا فيروس ميت مش فيروس حي. العلماء لقوا إن في حالات الإصابة البسيطة والمتوسطة بينتج من إفرازات المريض فيروس قادر على التكاثر حوالي مدة 10 أيام بعد بداية الأعراض، ودول المرضى اللي مش بيحتاجوا حجز في مستشفى. أما المرضى اللي إصابتهم شديدة وغالبا بيحتاجوا حجز في مستشفى أو اللي عندهم نقص مناعة، فلقوا إن إفرازاتهم بيفضل فيها الفيروس قادر على التكاثر لمدة 20 يوم تقريبا بعد أول يوم من إصابتهم بالمرض أو بعد أول يوم من ظهور الأعراض. وفي الحالتين دول لازم تكون الحرارة نزلت لمعدلاتها الطبيعية لمدة 24 ساعة على الأقل بدون استخدام خوافض حرارة. في نوع ثالث من المرضى اللي هم المرضى اللي عندهم نقص شديد جدا في المناعة، زي مرضى الأورام اللي بياخدوا كيماوي مثلا، أو زي مرضى نقص المناعة المكتسب اللي هو الإيدز. المرضى دول لقوا إن هم عندهم الإفرازات بتظل تحتوي على فيروس قادر على التكاثر لمدة كبيرة جدا، ممكن تعدي 20 يوم. عشان كده لما نحاول نعرف المرضى دول معديين لمدة قد ايه ويفضلوا في العزل لمدة قد ايه، لازم ان احنا نعمل لهم تحليل، مش تحليل مسحة لكن تحليل مزرعة فيروس في خلايا حية عشان نشوف الفيروس ده قادر على التكاثر ولا لا. يبقى احنا عندنا كده في 3 أقسام. المرضى أصحاب الحالات البسيطة والمتوسطة العزل بتاعهم بيكون لمدة 10 أيام من أول يوم لبداية الأعراض. المرضى أصحاب الحالات الشديدة أو نقص المناعة دول العزل بتاعهم بيكون لمدة 20 يوم من بداية الأعراض. أما المرضى اللي عندهم نقص مناعة شديد جدا فدول لازم يتعمل لهم تحليل مزرعة فيروس، وده بيتعمل في خلايا حية عشان نتأكد إن الفيروس اللي طالع من جسمهم ما بقاش قادر على التكاثر. أما بالنسبة للحالات اللي بتتشخص كورونا عن طريق تحليل المسحة بس وما عندهمش أعراض خالص، دول يقعدوا في العزل قد إيه؟ دول المفروض يقعدوا في العزل لمدة 10 أيام من بداية تحليل المسحة الإيجابي. بالصورة دي الناس هترجع لحياتها الطبيعية بصورة أسرع، وهيخلينا نقلل فترة العزل اللي ملهاش لازمة، وهيخلينا نقلل تحليلات المسحة الكتير اللي بتتعمل واللي بتعمل تكلفة كبيرة على الدولة. طيب بالنسبة للمتعافي من الكورونا، المريض اللي خف من الكورونا ده، هل التعافي ده هيديله مناعة؟ الحقيقة إنه الأجسام المضادة بتفضل في جسمه على الأقل مدة 3 شهور، وده يخلينا نقول إن المصاب بكورونا وخف منها هيقعد لمدة 3 شهور ما يجيلوش كورونا تاني على الأقل. ده يخليه ممكن يخفف شوية من الإجراءات الاحترازية اللي بيعملها، لكن ده لا يمنع إنه ممكن يصاب بكورونا خصوصا لو كان عنده نقص مناعة.
وطبعا في حالة اللقاح المريض اللي أصاب بكورونا قبل كده مش هينفع ياخد لقاح خلال مدة ال3 شهور دي، لأنه فعلا عنده أجسام مضادة في جسمه. ربنا يحفظكم جميعا وما تكونوش من الناس اللي بتتعزل. سلام عليكم.